السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل دار العلوم منظر اسلام آن لائن۔ أيها الطلبة الأعزاء، إنكم كنتم منتظرين إلى هذا الدرس، فأنا أيضا من المنتظرين. نعم، فالآن نحن نستعد للدرس ومستحضرون بكل ما لنا من الإصغاء والاستماع إلى هذا الدرس حتى نجد في أنفسنا قدرة وشوقا ورغبة للسماع وللإصغاء إلى هذا الدرس. نعم، فلنشرع. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قطرج بن الفجاءة: أقول لها وقد طارت شعاعا من الأبطال ويحك لا تراعي، فإنك لو سألت بقاء يوم على الأجل الذي لك لم تطاعي، فالصبرا في مجال الموت صبرا، فما نيل الخلود بمستطاع، ولا ثوب البقاء بثوب عز، فيطوى عن أخي الخنع اليراعي، سبيل الموت غاية كل حي، فداعيه لأهل الأرض داعي، ومن لا يعتبط يسأم ويهرم، وتسلمه المنون إلى انقطاع، وما للمرء خير في حياتي إذا ما عد من سقط المتاع. سمعتم العبارة؟ نعم، فلنشرع في تفصيل الأبيات. وقال قطرج بن الفجاء، قطرج ها هنا يا النسبة للنسبة، وهو منسوب إلى بلد قطر، وهو بلد في البحرين. نعم، وقطرج بن الفجاء كان رأس الخوارج، سلم عليه بالخلافة 13 سنة. هذه الأبيات من أول الوافر بالقافية متواتر. الشاعر يذكر في هذه الأبيات تشجيعه نفسه وتعريفه إياها بعدما خافت تلك النفس، ويقول أن الأجل مقدر وأن الزيادة لا تلحقه. فهمتم؟ فيقول: أقول لها وقد طارت شعاعا، قلت للنفس وأقول للنفس، والحال إنها قد طارت متفرقة خائفة من الأبطال، ويحك لا تراعي. قلت لها، هذه ويحك هي مقول، ويحك أي ويحك هذه كلمة داعية عليها، لا تراعي. لا تراعي مجهول، نهي مجهول، أي لا تجعلين خائفة. فهمتم؟ فالمعنى: قلت للنفس والحال إنها قد طارت متفرقة خائفة من الأبطال، قلت لها لا تراعي، لا تجعلين خائفة، ولا أنت تقعين في الخوف. فهمتم؟ ها هنا شبه الشاعر، قال وقد طارت، تلك النفس طارت، شبه النفس بالطيران، وأنتم تعلمون لا تطير النفس، بل هي من أوصاف الطير، فقد شبه النفس بالطير. واستعير للنفس بعض لوازمه وهي طارت، ففيه استعارة مكنية تبعية،
یقال بالاردیہ، میں نفس سے کہتا ہوں اس حال میں کہ وہ مارے ڈر کے متفرق اور منتشر ہو چکا تھا، اڑ چکا تھا، بہادروں کے ڈر سے اڑ چکا تھا۔ میں اس سے کہتا ہوں تجھے تیرا برا ہو، تجھے خوف میں نہ ڈالا جائے۔ فإنك لو سألت بقاء يوم على الأجل الذي لك لم تطاعي۔ سأل معناه طلب، بقاء يوم بقاء زائدا على يوم مقرر على الأجل، الأجل هو الوقت المقدر للموت، لم تطاعي لا يتم لك الطلب۔ فالمعنى فإنك لو سألت بقاء يوم يا أيتها النفس لو تطلبين بقاء زائدا على يوم وعلى الوقت المقدر لك للموت فأنت لا تجدين سوء لك۔ فهمتم؟ أي لو سألت بقاءك يوما زائدة على الأجل الذي قدر لك لم تطاعي فيه أبدا۔ يقال بالأردية، اگر تو اپنے موت کے وقت مقرر پر ایک زائد دن کی بھی بقا چاہے تو تیری بات نہیں مانی جائے گی اور تجھے ایک دن بھی زائد نہیں دیا جائے گا۔ فصبرا فی مجال الموت صبرا فما نیل الخلود بمستطاع۔ فصبرا منصوب علی المصدر یا اصبر صبرا، فصبرا یا ایتها النفس اصبری صبرا فی مجال الموت صبرا صبرا جمیلا۔ فما نیل الخلود بمستطاع، نیل من نال ینال معناه حصل، الخلود معنى واضح، بمستطاع ليس في قوة. نعم، فالمعنى فصبرا فإنه لا يستطيع أحد أن ينال الخلود ويبقى أبدا، هذا ليس في الاستطاعة وليس في مقدرة۔ يقال بالأردية، تو موت کے سلسلے میں تو صبر ہی کرو کیونکہ ہمیشگی کا حصول طاقت میں نہیں ہے۔ ولا صوب البقاء بصوب عز فيطوى عن أخي الخنع اليراعي۔ صوب البقاء، أنتم تعلمون أن البقاء ليس له صوب، وفيه أيضا استعارة، كما أن البقاء هو يحفظ الرجل والإنسان أو الحية من الموت، يحفظه كذلك الصوب، وفيه شبه الصوب بالبقاء أو شبه البقاء بالصوب، وبعد ذلك أضاف المشبه به إلى المشبه بصوب عز۔ العز معناه الوقار، الشرف، فيطوى طوى يطوي طيا، طوى الصوب عن معناه سلب عنه وخلع عنه، عن أخي الخنع، الخنع معناه الذل والهوان، أخي الخنع مصاحب الذل والهوان أي الرجل الذليل، اليراعي معناه الجبان والضعيف۔ فالمعنى صوب البقاء ليس بصوب عز وشرف، فهمتم؟ أي اصبر صبرا فإنه ليس صوب البقاء وصوب الخلود على الذليل الجبان بصوب عز وشرف، فيطوى عنه ويخلع عنه ويسلب عنه وينزع عنه، بل الذليل وإن كان خالدا مخلدا لا يكون له عز وشرف۔ يقال بالأردية، بقا کا کپڑا عزت و شرافت کا کپڑا نہیں ہے،
کہ وہ ذلیل اور بزدل انسان سے کھینچ لیا جائے. یعنی ذلیل اور بزدل انسان اگرچہ لمبے زمانے تک جیتا رہے لیکن اس کو عزت و شرف حاصل نہیں ہو سکتا. سبیل الموت غایت کل حی فداعیہ لأہل الارض داعی. سبیل الموت طریق الموت، غایہ معنی هو المدى المنزلة النهاية. كل حج، الحج هو ذو الحياة. فداعيه الضمير عائد إلى الموت، فالداعي إلى الموت هو الداعي لأهل الأرض ترى. يقول سبيل الموت غاية كل حي، كل ما يحيا في هذا العالم فغايته وانتهاؤه هو الموت. كل حي يصل إلى منزله وهو الموت. فداعيه لأهل الأرض داعي، فالداعي إلى الموت هو الداعي لأهل الأرض ترى ولا يترك أحدا. فكل من يحيا وكل نفس ذائقة الموت. نعم، يقال بالأردية راہ موت ہر جاندار کی انتہا ہے، اور موت کا داعی اجل پورے زمین والوں کو دعوت موت دیتا ہے، یعنی وہ کسی کو چھوڑتا نہیں ہے. ومن لا يعتبر يسأم ويهرب وتسلمه المنون إلى انقطاع. لا يعتبر معناه اعتبطا، هذا من اعتبط يعتبط اعتباق، معناه إهلاك الموت الإنسان في ثيابه. ومن لا يعتبط أي لا يهلكه الموت شابا صحيحا. يسأم من سئم يسأم معناه ضجر، ويهرم من هرم يهرم معناه كبر وصار شيخا. وتسلمه المنون أسلم إليه أي فضله. المنون معناه الدهر إلى انقطاع. الانقطاع هو ضد الدوام وضد الخلود وضد البقاء. نعم، فالمعنى ومن لا يعتبر يسأم ويهرم أي من لا يهلكه الموت شابا صحيحا سالما يسأم من حياته ويهرم هرما حتى يفضضه الدهر إلى انقطاع. حينما هو لا يموت شابا ويكون شيخا فانيا، فبعد صيرورته شيخا هو يهلك. فهمتم؟ فلا بد أن يهلك الإنسان. فما الفائدة في الفرار عن القتال وفي الفرار عن الحرب؟ فعلى الإنسان أن يقاتل في الحروب ويموت. نعم. وما للمرء خير في حياته إذا ما عد من سقط المتاع. ليس للمرء خير في حياته، أي ليست الفائدة وليس الخير في حياة حينما يعد الإنسان من سقط المتاع. سقط المتاع معناه
الأمتعة المسكوتة. فهمتم؟ حينما يعد أحد المتاع حيث هو ليس فيه خير ولا فائدة فيسقطه في السبيل، فذلك المتاع متاع المسقوط. فهنا من سقط المراد من سقط المتاع المسقوط. فالمعنى وما للمرء خير في حياته، أي ليس للمرء خير في حياته إذا ما عد من سقط المتاع يعده الناس كالأمتعة المسقوطة ليست فيها فائدة. نعم فليس البقاء بسبب عز. فمن كان يحيا خالدا مخلدا ويبقى إلى زمان طويل ولكن يعده الناس من الأمتعة المسقوطة فليس في هذا البقاء خير. بل من كان يموت شابا ويقتل ولكن في شبابه يعده الناس من الأمتعة الثمينة وله في حياته عز وشرف، ففي ذلك الموت فائدة وفيه خير وفي تلك الحياة خير. نعم الموت خير مع العز من الحياة مع الذل. فهمتم؟ يقال بالأردية. اور جس کو موت نے جوانی میں ہلاک نہیں کیا، جو جوانی میں ہلاک نہیں کیا گیا تو وہ اپنی حیات سے اکتا جاتا ہے اور بوڑھا ہو جاتا ہے، اور زمانہ اس کو آخر کار انقطاع کے سپرد ہی کر دیتا ہے، یعنی آخر میں جا کے اسے مرنا ہی ہوتا ہے۔ اور آگے کہہ رہا ہے وَمَا لِلْمَرْءِ خَيْرٌ فِي حَيَاتِهِ، انسان کے لیے اس زندگی میں کوئی بھلائی نہیں ہے، ایسی زندگی جینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اِذَا مَا عُدَّ مِن سَقَطِ الْمَتَاعِ، جبکہ اس کو گرے پڑے پھینکے ہوئے بیکار سامان کی طرح سمجھا جائے۔ تو زندگی وہ زندگی ہے جس زندگی میں آدمی عز و شرف کے ساتھ جیے، وہ زندگی نہیں جس میں آدمی ذلیل ہو کر رہے۔ فأنتم فهمتم الدرس؟ نعم. الآن إلى هذا الحد ينتهي الدرس، نحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء.